من ضمنها هذه الندوة الصحفية لهدف معين. الهدف الوحيد هو التواصل مع الصحافة، مع رجال الإعلام، ولكن من خلالكم التواصل مع المواطنين. اليوم المواطن المغربي خصو يعرف اشنو هو الدور اللي كتلعب المصحات في القطاع الخاص في المنظومة الصحية. اللي خصو يعرفوا بأن 90% ديال المغاربة حاملين ديال التغطية الصحية تيداو في المصحات الخاصة. اللي خصو يعرف هو 60% ديال المغاربة بالإجمال كيتداو في القطاع الخاص. خصو يعرف بأن مجمل التقنيات البيوطبية الحديثة كتوجد في القطاع الخاص. خصو يعرف كاين شراكة ما بين القطاع العام والقطاع الخاص اللي مكنت حاملي الرميد باش يتعالجوا في بعض الاختصاصات اللي ناقصة في القطاع العام كطفية الكليتين، واللي عطات واحد النجاح مهم. ولكن اليوم القطاع الخاص كيعرف إكراهات اللي يمكن إلا بقات هاد المشاركة ديالو في المنظومة الصحية غادي تضعف، والوتيرة ديال الاستثمار في هذا الميدان غادي تضعف. أول الإكراهات هي التعريفة الوطنية ديال العلاجات. اليوم عندنا تعريفة وطنية ضعيفة جدا اللي قدمت لأنها كاينة من 2006 واللي ما كتمكناش باش نعطيو واحد العلاجات في المستوى. هاد التعريفة خصها تراجع. التعريفة اللي قلتو ضعيفة هي اللي كيعتبرها المواطن المغربي أنها مرتفعة. واليوم التعريفة شنو هو اللي كيحطها؟ هو كلفة العلاج. يعني ملي كتمشي دوز واحد الليلة في الإنعاش، الكلفة ديال العلاج في العالم معروف. اليوم الكلفة ديال العلاج ديال الإنعاش دارت وزارة الصحة وتقيمت على 4000 درهم في اليوم. التغطية الصحية كتعطي 1500 درهم. الإنعاش في أوروبا كيعمل 20 حتى 25000 درهم الليلة. فلهذا خص يعرف بأن راه عندنا كلفة ضعيفة جدا، تعريفة ضعيفة جدا. Le but de ma présentation, c'est de placer le rôle d'hospitalisation privée dans le système de santé au Maroc. Le problème posé souvent par le chèque de garantie, je pense qu'il est important qu'on ne se voile plus la face. Il faut savoir qu'on sait très bien que ce chèque de garantie est en fait pour les médecins du secteur privé donc qui hospitalisent en clinique, c'est un chèque d'avance. En fait, le problème, même si tout le monde sait que cette avance, elle est quelque part illégale, elle est aussi obligatoire. Sinon, on ne peut pas, les cliniques ne peuvent pas s'en sortir. Il est important de savoir que il ne faut pas se voiler la face. C'est quelque chose qui se fait partout dans le monde. Il est important de donner la possibilité aux cliniques de ne pas être dans la position où elles risquent d'avoir des gros problèmes financiers. Il faut savoir que l'équilibre financier des cliniques est juste contrairement à ce qu'on peut penser. Ce que gagne la clinique, c'est un fantasme, parce que tout le monde pense que la clinique est un outil d'enrichissement, c'est une planche à billets. Ce n'est pas vrai. Les billets qui passent sont pour l'essentiel, passent dans les frais. Il faut savoir que le coût d'une hospitalisation dans la plupart des cliniques est un coût qui est juste à même de répondre aux frais qui sont. Il y a des frais. Les gens pensent que ce qu'ils mettent comme argent, il va dans la poche des médecins. C'est faux. Ce que gagne un médecin en général dans la clinique, c'est essentiellement ses honoraires. Quand on parle du RAMED, le RAMED que nous voulons prendre. عدد الأسرة بصفة عامة تقريبا تتناهز واحد 30000 على الصعيد الوطني، منها 10000 سرير في القطاع الخاص، ولكن المردودية جد مرتفعة لأنه تقريبا يغطي 60% من الاستشفاءات، خصوصا في المحور ما بين الرباط حتى الجديدة. وهذا القطاع جد حيوي لأنه تقريبا جميع لازانفراستركتور البنية التحتية والأجهزة المتطورة موجودة ما بين سكانيرات ليغام البيت سكان، وحنا الآن تنبحثوا في شراكات تكون مع الدولة دون كادر بارتناريا ما بين القطاع الخاص والقطاع العمومي باش يكون واحد تكامل بيناتهم. يعني أن الاستثمار في قطاع الصحة مربح؟ لا صراحة ماشي مربح، لأنه أحسن دليل هو الناس في قطاع هذه اللوا 131 13
اللي في حالة المجال للمستثمرين الغير الأطباء يدخلوا ما جاوش، لأنه اكتشفوا بأن هذا القطاع غير مربح. يلا الأطباء اللي تيستثمروا فيه لأنهم تيكومبونسيو تيعادلوا هذا النقص في الربح في لي زونوغي ديالهم، الأتعاب ديالهم. هذا هو ما كمصحة ما مربحاش، لأن عندها واحد الثقل ضرائبي، التعريفة ناقصة ما تتغطيش حتى 50% من المصاريف. يعني وراه هذا الشيء معروف في الإحصائيات بأنه 54% من المصاريف ديال الاستشفاء تتحملهم المواطن، ماشي 4% الله لي زاسيورونس ولا التغطية الصحية بصفة عامة.